تعرفي بتمنى نكون ما عم نغلط ونكون انا وياكي هلا متزوجين لاني بحبك. ايه بس الحب شيء والغلط شيء، ما فيك تجمع بيناتهم. حبيبي انتي مزبوط عم تحكي، بس الحب احيانا بخلينا نغلط واغلاطنا بتكون اكبر من هدمنا. بس الحب بخلينا نغلط. انت ندمانة انك كنتي تعرفيني قبل ما يموت زوجي؟ اذا بقول لك لا كون كذابة. ندمان؟ وليش ندمانة؟ لانك كنتي عم تخوني زوجك معي. لو كان جوزي بيستاهل الندم كنت ندمت وكتير كمان، بس انا ندمانة لاني وصلت لهون بسببه. عرفت حياتي معه، عجزت انها تتغير، بس المشكلة انه كنت كل ما افكر انه انفصل عنه اتذكر انه الي بنت ومن حقها تعيش مع ابوها، حتى لو كان ابوها سيء. من حقها، هي ما رح تشوف اغلاطه، هي رح تقول امي تركت ابي وما رح تلاقي لي اي عذر. بس هذا ما له سبب كافي. انت عن جد بتحبني يا مين؟ اكيد بحبك، لك وبعشقك كمان. وهذا السؤال ما بدي اسمعه من تمك مره ثانيه. عم تفهميني ندوش؟ خلص ما راح اسالك يا هلا. زوجك كان يحبك؟ يجي شو حد بقول الشباب؟
من يوم ما اتجوزته ما سمعني كلمة حب ولا مرة قال لي بحبك. اشتهيته شي مرة يقول لي اياها، يقول لي بحبك حتى لو كان عن كذب. طيب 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 ط